السلام عليكم. أود أن أحدثكم عن رحلتي في اليمن. حدثنا أحمد عن رحلته في اليمن، لكنه لم يحدثنا عن توقيت رحيله الأبدي عن العالم بأكمله. العود اليمني يبكي فارسه الجميل بعد رحلة طويلة من تقديم الموسيقى المختلفة والفن المميز. توفي صباح الخميس الماضي عازف العود اليمني أحمد الشيبة إثر حادث مروري في ولاية نيويورك بالعاصمة الأمريكية، وتصدر اسمه كوسم في منصات التواصل الاجتماعي، مما شكل حزن شديد لدى محبيه وجمهوره الكبير، معبرين عن فقدانهم أحد المواهب اليمنية التي قدمت الفن بطريقة استثنائية. أحمد الشيبة عازف عود يمني شهير، ولد في 16 من يوليو من العام 1990. كان له حضور جماهيري كبير في الساحة الفنية اليمنية والعالمية. اشتهر بإعادة توزيع الموسيقى والأغاني العالمية على آلة العود، وأبرزها موسيقى أغنية هالو للمغنية البريطانية إيدلي، وموسيقى بعض الأفلام العالمية مثل قراصنة الكاريبي. واستطاع أن يكتسح الفن الغربي بآلة العود، وكسر القاعدة المتعارف عليها بأن آلة العود لا تتماشى إلا مع الفن الشرقي. تعلم أحمد العزف بالسماع بدلا من قراءة النوتة، وشاهد الكثير من الفيديوهات عبر الإنترنت، ليقدم بعد ذلك أول أمسية غنائية له في العام 2007 بدار الأوبرا المصرية في القاهرة. ومن ثم غادر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ومن هناك بدأ في ممارسة شغفه عن طريق قناته الشخصية على منصة يوتيوب، بتقديم معزوفات مختلفة تحاكي روح الإنسان وتعالج ما خلفته الحياة من هموم ومشاكل نفسية. تحدث عن محافظات يمنية مختلفة عن طريق معزوفات تراثية تأخذ المستمع برحلة مجانية إلى اليمن السعيد، وتنقل بين دول العالم العربي عن طريق مقطوعات موسيقية تتحدث عن دول عربية مختلفة. شارك أحمد حفلات عربية مختلفة، حيث كان آخر حضور عربي له في حفل نغم يمني على ضفاف النيل، والذي قدم فيه مقطوعة موسيقية مبهرة كانت باسم الحرب والسلام. أحمد لم يكن عازفا عاديا، بل كان إنسان حقيقي يقدم الفن للعالم بأكمله بطريقته الاستثنائية وشغفه اللامحدود. عاش حياته القصيرة كنغمة موسيقية مبهجة، وترك خلفه مقطوعات موسيقية تواسي جمهوره الكبير بعد رحيله. محمد الراعي لبرنامج صباح اليمن اليوم.
اليمن.